لهاد العجين للدهن غادي نحتاجو 3 ديال الفرماجات مربعين، 100 غرام ديال البندق يعني بلا قشور، 100 غرام ديال السكر كلاصي سكر ناعم، 100 غرام ديال الشوكولاط بالحليب، 80 غرام ديال القشده السائله، 60 سنتيلتر ديال الحليب. بالنسبه للتشورو هذاك خرينغو اللي كيبغيوه الوليدات بزاف اللي تيكون حلو بالسكر غادي نحتاجو فيه 200 غرام ديال الحليب السائل، 80 غرام ديال الزبده، شويه ديال الملحه، شويه ديال السكر، 160 غرام ديال الطحين الخاص بالحلويات، 3 ديال البيضات، وغادي نحتاجو زيت للقلي وشويه ديال السكر يعني اما سكر سنيده اولا السكر ناعم سكر كلاصي على حسب التزيين اللي بغينا. طريقه سهله. فاول حاجه غادي نحضروا هذاك العجين للدهن بالبندق. غادي ناخذوا هذاك 100 غرام ديال البندق اللي قشرناه يعني بلا قشور كنطحنوه مزيان، ثم كنعاودو نخلطوه مع 100 غرام ديال السكر كلاصي وكيتخلطوا مزيان المره الثانيه، ثم كنضيفوا ليه يعني هذاك الشوكولاط المذوب الشوكولاط بالحليب نختاروا ما يكونش الشوكولاط المر اولا اللي غالبه فيه الكاكاو، وانما ناخذوا الشوكولاط اللي غالب فيه الحليب يعني الشوكولاط بالحليب كندوبوه على طريقه حمام مائي، ثم كنضيفوه على الخليط ديال البندق اللي بلا قشور اللي طحنا مع السكر كلاصي. بعد ما طحن مزيان كنضيفوا ليه الشوكولاط ديال الحليب وكنخلطوا. كنكونوا سخنا هذاك الكميه ديال الحليب 60 سنتيلتر ديال الحليب كنسخنوه كندفيوه في كاسرونه العافيه مهيله، كنضيفوا لذاك الحليب بعد ما دفيناه 80 غرام ديال القشده السائله يعني لا كريم فريش الخاصه بالحلويات اللي كتكون سائله ما كتكونش ثقيله، كنضيفوا كذلك 3 القطع ديال الفرماج مربع كريمي كنخلطوا مزيان، ثم كنضيفوا هذا الخليط ديال الحليب ديال القشده السائله والفرماج مربع كريمي 3 القطع منه كنضيفوهم على الخليط الاول ديال البندق مطحون مع السكر كلاصي يعني ومع الشوكولاط بالحليب اللي ذوبنا، كنخلطوا الخليط الثاني ديال القشده على الخليط الاول ديال البندق كنحركو مزيان وكنحصلوا على واحد الخليط كريمي واحد العجين ديال البندق يعني ممتاز للدهن كيجي بحال الشوكولاط، كنديروه في واحد البواطه اولا في واحد القرعه ديال الزاج وكنحتفظوا به في الثلاجه. غادي نمشيو نحضروا تشورو وغادي نرافقوا بهذا العجين ديال البندق. تشورو ساهل في الطريقه ديالو كيبغيوه الوليدات بزاف وخاصه في الكوتي. غادي ناخذ نسخنوا كميه من الحليب، غادي ناخذ داك 200 غرام ديال الحليب كنسخنوه في كاسرونه مع 80 غرام ديال الزبده كنحركوا مزيان كنسخنوا داك الحليب مع الزبده، ثم كنضيفوا شويه ديال السكر سنيده وحنا كنخلطوا، كنضيفوا شويه ديال الملح وحنا كنخلطوا، ثم في اخر مرحله كنضيفوا يعني ديك الكميه ديال الطحين 160 غرام ديال الطحين فورس كنضيفوا على الخليط ديال الحليب والزبده والسكر والملحه وكنبداو نخلطوا مزيان يعني كيبغي شويه ديال الخفه ضروري اننا وحنا كنضيفوا داك الطحين كنبداو نخلطوه يعني بالطراب اليدوي ولا بمعلقه ديال الخشب واحد الخفه باش ما يتكورش لينا هاد الطحين تقريبا 5 ديال الدقائق يعني 4 5 ديال الدقائق ودائما على عافيه مهيله وحنا كنحركوا بحال غادي نديروا يعني العجين ديال الباتاشو بنفس الطريقه كنبداو نحركوا مزيان خارج النار يعني خارج العافيه. ملي كيكون تخلط لينا يعني كندفيو داك الحليب وكنضيفوا ليه الزبده تبلو بشويه ديال السكر وشويه ديال الملحه وكنضيفوا ديك يعني ملي كيتفانى داك الحليب وكيتخلط مع الزبده كتذوب وداك السكر والملحه كنضيفوا ديك 160 غرام ديال الطحين فورس وكنضيفوا شويه بشويه وحنا كنخلطوا حنا كنحركوا ما كنتوقفوش على التحرك باش ما يتكورش لينا الطحين يعني بواحد الخفه بواحد السرعه. ملي كيتخلط لينا هذا الخليط عاد ديك الساعه خارج العافيه خارج النار كنضيفوا البيض كنضيفوا 3 ديال البيضات ما كنديروش دقه واحده كنديروا الاولى وكنحركوا مزيان بخفه كنزيدوا الثانيه وحنا كنحركوا كنزيدوا الثالثه حتى كنكملوا 3 ديال البيضات وكنحصلوا على عجين اللي كيكون ما ثقيلش بحال العجينه ديال الخبز وماشي سائل بحال العجين ديال الكريب وانما بينو بين يعني عجين سهل اننا نديروها في الجيب الحلواني. مباشره كنسخنوا في المقله الزيت يعني كتكون حاميه على درجه تقريبا 180 درجه وكناخذوا هذا الخليط ديال التشورو ديال الخرينغو كندخلوه في الجيب الحلواني وباللي يعني عنده البوق على شكل سنينات وكنبداو نخرجوه مباشره في زيت سخونه وحنا كنكون يعني كنبداو نحيدو يعني بصبع ديال يدينا يعني كنديروا الطوله اللي بغينا اما نديروهم مدورين بحال الخاتم اما نديروهم طوال على شكل صبيعات اما نديروهم طوال بزاف كيبقى على حسب الاختيار ديالكم. مهم هو القاعده ديال العجين وكنخليهم حتى كيطيبوا كيتحمروا وحنا كغاديين كنكملوا كنقليوهم في الزيت مباشره كنديروهم في الورق النشاف بابي ابسوربون حتى كيمتصوا داك الفائض ديال الزيت وكنرشوا عليهم يا اما السكر كلاصي يا اما السكر يعني ديال سنيده وكنقدموهم مع هاد
الجبنه اولا هاد العجين للدهن، يعني هاد الجبنه والعجين للدهن بما انه فيها الفرماج مربع كتجي كريميه، وفيها كذلك البندق مطحون فكتجي لذيذه بزاف. وكنقدموا يعني هاد العجين ديال التشورى كنقدموا هاد خرينغو اولا تشورو مع هاد العجين ديال البندق وديال الجبنه للدهن، وبالصحه والراحه.